السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم حبايب قلبي؟ شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله كلكم زينين. وياكم اخوكم جمال الحمراني من قناة جمال الحمراني، واليوم رجعت لكم بشرح جديد وحلو، تقريبا راح اشرح لكم اياه بالتفصيل، اللي هو زيادة متابعين انستغرام. والطريقة انه كانت كل الطرق مسدودة وكانت برامج عادية وهيج، بس هسه البرامج يعني قامت شوية تتطور، برامج قامت تنزل برامج جديدة. فخلونا نبدأ بالشرح. البرنامج ايراني، راح احط لكم رابط الشرح، راح احط لكم رابط البرنامج تحت الفيديو. نبدأ على بركة الله. طبعا البرنامج، طبعا انتم اول ما تطبون على البرنامج انه تسجلون بحساب وتخلون حساب وهمي وتخلونه عادي وتطبون عليه، وهاي الشغلات العادية الأساسية. بعدين تطبون على البرنامج، من تسجلون حساب راح يطلع لكم هنا هذه الشغلات. هنا المكتوب عليها بعلامة الدولار، هاي مكتوبة بالإيراني. من هنا احنا نريد نجمع نقاط، نجمع نقاط نطب عليها. من هنا مال follow تجيب متابعين، من هنا مال تعليقات، من هنا مال لايكات. هسه احنا نروح شنو نسوي؟ نروح نجمع نقاط. نطب هنا، نضغط هنا، ضغطنا هنا، تدوس follow خودكار، يعني هاي انه مال نسوي follow. المهم ما اعرف بلغتهم، ندوس عليها هنا. من ندوس نعم، يعني نعم، يظل يتابع وياك واحد واحد، بس هنا يعني auto follow، يعني يتابع ناس بوحده. بس شنو يعني؟ بدون ما تنحظر، بدون ما هاي، بحساب واحد تقدر تجيب 400 نقطة، 500 نقطة بحساب واحد، نخليه على راحته. ندوس على، انا ما حدوس نعم، انه اظل يتابع واحد واحد. هسه قدامكم النقاط 290 هنا، هسه حيبدي صار 96. المهم هسه هنا يقول لك اثنين نفر المتابعين اللي تابعهم بحسابك الوهمي. المهم اني راح اسويهم هسه 300، انه هسه مو 207، راح اسويهم 300 واوقف بعد ما اريد، واروح اقول لكم شلون. هسه هنا صاروا، انتظروا شوية، صاروا 300. ندوس توقف، نرجع من هنا، نرجع نروح نريد نزيد متابعين حسابي. نشوف هسه متابعين حسابي ايش قد. متابعين حسابي 10 K، متابعين حسابي 10 K بدون لا واحد ولا هاي، قدامكم 17 متابع. متابعين حسابي 10 K. نروح نرجع البرنامج، نروح وين؟ هنا بحث، هنا على هاي البحث دوس، هاي هنا اكتب المعرف مال حسابي، لا يبحث، طب على حسابي او طب على حسابك. متابعين حسابي 10 K 25، دوس follow. راح اشتري له متابعين، انا جاي عندي 300 نقطة. دوس follow، هنا اضغط هنا اشتري له متابعين. مثلا عندي انا 300 نقطة، راح اشتري له 100 follow 200، ياخذون من عندي 200، هنا عندي 300، دوس 200. ماشي، شوف النقاط نقصا، بقى عندي 100 نقطة. ننتظر فت دقيقة. يلا هسه راح بين ما يصير 10 1 K انا اقول لكم راح اوقف الفيديو وارجع لكم. مثل ما دا اشوفوا قدامكم هاي 72 اللي يجوني هسه قدامكم 10 K و100، واتمنى ان الشرح يستفادوا من عنده. واذا تحتاجون اي شيء تجون على الانستغرام، هذا المعرف مال حسابه، وعلى الفيسبوك تكتبون جمال الحمراني. ما يطول عليكم بالشرح، هو تحياتي لكم اخوكم جمال الحمراني. اي شيء تحتاجونه طلبوا تعليقات وانزل لكم اياه. تحياتي.